صباح الفل عليكم وصباح شجع في مصر. تعبنا من كتر الأخبار المخمضة بتاعت الدولار بكام، الجنيه بكام، الدولار بيطلع، الدولار بينزل، سعر الذهب كام، الدنيا ايه. فنطلع بره القصة دي كلها. تعالوا نشوف الإيجابيات بتاعت صنع في مصر. يمكن من أكتر من سنة وأنا فعليا كان نفسي اعمل توعيه بالحكايه دي، نظرا بقى لضيق الوقت والمشغوليات، فعليا ما كنتش بقدر اعمل الحكايه دي. بس قررت بقى في 24 ان لا، يعني انا فعلا عايزه اعملها، لان احنا فعليا احنا مش ضعاف، احنا فعليا احنا مش بلد ضعيفه اقتصاديا. القطاع الخاص عندنا بيعمل حاجات لا معروفه وورلد وايد. في عندنا شركات ليها تقل وورلد وايد ومسمعه وورلد وايد. يمكن من تايم تو تايم همسك قطاع كده وابتدي اتكلم عليه في الحاجات المختلفه اللي موجوده في هذا القطاع. ويمكن هيكون الكونسيرن الاساسي بتاعي مش ناحيه المنتجات الاستهلاكيه اللي احنا بنتكلم فيها بي تو سي، عشان اطلع اكلمكم اقول لكم المنتج ده والشركه دي دول بيبقى عندهم ماركتنج قادرين يعملوا كده. هبقى مهتميه اكتر بالشركات اللي احنا ما نعرفش عنها حاجه، اللي هي بيسميها بي تو بي او بزنس تو بزنس، عشان تعرفوا ان احنا اقوياء في الصناعات المصريه. من ضمن القطاعات اللي بتاخد رقم محترم من الناتج القومي في مصر هي الصناعات الغذائيه، بغض النظر عن التنوع فيها وايه اللي بنصنعه وايه اللي بنستورده. لان في الظل في الصناعات الغذائيه وصناعات الحلويات في شركات كتير بي تو بي احنا ما نعرفش عنهم حاجه خالص. ليهم ثقلهم على مستوى العالم وليهم ثقلهم على مستوى المنطقه. يمكن النهارده جايه اتكلم على جزء في هذا الاندستري، وهو الجزء اللي هو البيز بتاع الجم، او كما يطلق عليه البيز بتاع المستيكه او اللبان، سواء انت كنت اسكندراني او من اي محافظه تانية في مصر. البيز ده بتاع الجم ده ليه شركات متخصصة هي اللي بتعمله، وبعد كده بتشتريه الشركات اللي هي بتدي المنتج النهائي اللي بتضيف عليها الفليفر اللي حضرتك بتاكلها، اللي هي شركات كتيرة جدا ممكن لا تعد ولا تحصى في كل بلد. في منها اللي شغال انترناشنال وفي منها اللي شغال في بلده بس، ده حاصل على مستوى العالم. لكن الشركات اللي بتعمل البيز جم مش كتير. الأحلى بقى ان احنا في مصر احنا مصنفين من التوب 10 على مستوى العالم في تصدير البيز جم، لان الشركات اللي بتعمل بيز جم في عندها مصانع كلها يا اما متكتله في حته واحده يا اما متكتله في كذا، يا اما وجدت لها في كذا مكان، زي ما بيحصل ان انا ابقى في امريكا اروح افتح مصنع في الصين او في الهند او كده. لكن احنا في مصر عندنا شركات مصريه وعندنا شركه رائده في مصر. الشركه دي اسمها فيبكو بيز او شركه الفردوس للصناعات الغذائيه، وتحيه لمن يديروا هذه الشركه، لان هم حطونا في التوب 10 على مستوى العالم في الصادرات بتاعه الجم، وحطوا مصر على الخريطه الدوليه للصادرات، ولينا بورشن محترمه من الصادرات. تحيه لفيمكو بيز وتحيه لكل مصنع بيصنع في مصر، بيخلص في عمله وفعلا بيخلص فيه وبيخلي المنتج المصري يتصدر بره مصر ويصنع في مصر. وصباح الفل عليكم.